ازيكم يا حبايب قلبي عاملين ايه؟ وحشتوني جدا. هنعمل مع بعض النهاردة القرص الفلاحي الطرية. لايك وشير بقى للفيديو لو عجبك، والاشتراك الجميل في القناة. وانا ضحى الصادق لو اول مرة تتابعيني. اول حاجة هنعملها مقاديرنا 2 كيلو دقيق، ويكون دقيق متعدد الاستخدامات. انا بستخدم دقيق ضحى زي ما قلت لكم. هنحط عليهم باكو سليم بيكنج باودر، وهنحط باكو سليم خميرة. دول على ال2 كيلو دقيق. وهنحط حوالي بالضبط نُص معلقة ملح. وهنا أنا معايا كيلو لبن رايب، حطيت عليه نُص كوباية سكر، وقلّبتهم كويس أوي وسِبتهم في جنب كده لحد أمّا أحط باقي المقادير. هنحط بقى السمنة بتاعتنا إحنا عشان نخلّيها طرية، هنخلّي السمنة أقل من اللبن. يعني لو عايزينها ناعمة يبقى السمنة أكتر من اللبن، بس إحنا دلوقتي عايزينها طرية. فهنحط دلوقتي كوبايتين بمقدار الكوباية العصير الكبيرة، كوبايتين سمنة. أنا ضايفة سمنة على زيت على قطعتين كده سمنة بلدي يعني. يعني أنا عاملة لخبطيطة كده، سمنة على زيت على سمنة بلدي. كوبايتين، وضفت عليهم كيلو لبن رايب. وكان كمان يعني لبن كامل الدسم، يعني كان مخلي الريحة تجنن بجد. وحطيت على فكرة رشة فانيليا. بس كده، هي دي مكوناتنا النهاردة. السمنة كانت أقل من اللبن عشان تطلع معانا طرية، عايزاها تبقى ناعمة يبقى اللبن يكون أقل والسمنة أزيد. تمام. فأنا دلوقتي عايزاها تبقى طرية. هسيب العجينة بالظبط بعد ما عجنتها كويس قوي ورتتها كويس قوي قوي. هسيبها ترتاح 10 دقايق. يعني من 10 دقايق لتلت ساعة بالكتير. احنا طبعا هنا في الجو برد. دخلنا بقى في الشتا، كل سنة وانتم طيبين. فطبعًا أنا زوّدتها شوية مَيّة، بس المَيّة كانوا دافيين يعني خلاص بقى دافيين أوي يعني فاهمين، مش دافية إن هي فترة لأ دافية، بحيث إن هي تخمر معايا على طول. وما تاخدش وقت معايا. كده أنا سِبتها ارتاحت بالضبط 10 دقايق. وبعد كده بدأت إن أنا أقطّعها بقى بالشكل ده دواير. الدواير دي بقى على حسب ما أنتِ عايزة، عايزاها كبيرة، عايزاها وسط، صغيرة، براحتك. بس أهم حاجة يكون في فاصل ما بينهم، علشان خاطر إحنا هنبططها في الصينية، في نفس الصينية، مش هنحركها من مكانها. فإحنا عايزين يكون في فاصل علشان لما تيجي تبططيها كده ما يبقوش لازقين في بعض. كده خلاص أنا هابدأ أخلّص الرصة، وبعد كده هابدأ أبطط. وأنا بابطط بقى لقيت إن هُم كتير برضه على الصينية، لإن الصينية حجمها صغير مش كبير. بدأت إن أنا أشيل منهم وأحطهم في صينية تانية، بحيث إن الصينية اللي هتدخل الفرن تكون خلاص واخدة راحتها أوي، علشان لما طبعًا هاسيبهم يخمروا تاني حوالي نُص ساعة أو ساعة إلا ربع كمان براحتهم بقى خالص لازم يرتفعوا. فهاكون عايزاهم بقى ياخدوا راحتهم، ولما يرتفعوا ما يبقوش لازقين في بعض. دي صينية تانية أنا عملتها، لقيت برضه إن أنا كترت أوي. مش عارفة أنا إزاي حصل مني ده، بس أنا شِلت بقى كتير وبدأت أحط كده وأساويهم براحتهم كده وأخلّيهم برضه منفصلين من بعض. وضِفت اللي أنا شِلته في صينية تانية. أنا ما شاء الله ال2 كيلو عملوا لي كمية كبيرة. وأنا بدأت دلوقتي أبطّطهم بقى وأسيبهم يرتفعوا براحتهم. سِبتهم لمدة ساعة إلا ربع. وطبعًا أنا هاسويهم في فرن الغاز. أنا باحب أسوي المعجنات أوي في فرن الغاز أكتر من الكهربائي كمان. فأنا دلوقتي لمّا ارتفعوا براحتهم أوي حوالي نُص ساعة، ساعة إلا ربع كده. دخّلتهم الفرن الغاز، كان شغّال طبعًا على نار هادية ولازم يدخل سُخن. ونشوف بقى النتيجة في الآخر كده. ما شاء الله كمية جميلة أوي وطرية وحلوة وهشة أوي من جوّه، وتسويتها تجنن. وأدي من جوّه عاملة إزاي هشة، والأرضية بتاعتها حلوة أوي. ويا رب يكون الفيديو عجبكم. قرص طرية فلاحي طعمها وريحة لا تقاوم بجد يعني، بالذات إن إحنا بالليل الريحة قالبة البيت. وبألف هنا وشفا. لايك وشير بقى للفيديو حلوين، وباي باي.